السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله معنا فيديو جديد هنتكلم فيه عن كيفية حل مشكلة موسيقى جوجل بلاي. الموضوع باختصار شديد جدا، ازاي ان انا عندي مشكلة في قلب الموبايل بتاعي او في قلب الهاتف الاندرويد بتاعي. هتصرف في المشكلة بتاعة الام بي 3 ازاي ان انا احل المشكلة ديت، او مشغل الصوت، او مشغل موسيقى بتاعة جوجل بلاي، او مشغل موسيقى بشكل عام بس في جميع هواتف الاندرويد. هتصرف في المشكلة ديت ازاي؟ بعض الناس او احد الناس، هما بالظبط حوالي بتاع 4 افراد، اتكلموا معايا في نفس المشكلة. ايه هي المشكلة؟ ان البرنامج دوت او التطبيق بتاع الماي ميوزك كان شغال كويس، ومرة واحدة لقيناه طالب مننا تحديث. ايه مشكلة التحديث دوت؟ التحديث الجديد اللي هو بتاع موسيقى جوجل بلاي او موسيقى بلاي او الام 3. طيب هو بيطلب منك تحديث، طبعا حضرتك بتحدثه عادي عن طريق متجر بلاي او متجر جوجل بلاي، بتحدثه عادي. بعد ما بتحدثه بيطلب منك ان هو لازم يشتغل بنت. في الحالة ديت انت هتتصرف ازاي؟ هتخش على الضبط، بعد كده هتضغط على التطبيقات. ركز معايا في الشرح، طبعا ما تنساش تصلي على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. وما تنساش طبعا تعمل لي اشتراك للقناة لو انت غير مشترك في قلب القناة. ما تنساش تكتب لي تعليق او كومنت في التعليقات. بتنتظر لحد ما يحمل، والمفروض تتحمل بسرعة او على طول، بس هنا ممكن يكون تقيل بسبب النت. افصله. اهوت اشتغل. هنا ظاهر لك كل التطبيقات، لازم تعلم عليها. هنا بيقول لك تم التفعيل ولا تم الغاء التفعيل، لازم تكتب كل التطبيقات بس مش اكتر. وبتنزل طبعا بتتجه للاسفل لحد ما تلاقي التطبيق بتاعك اللي انت عايزه. اهوت التطبيق موسيقى جوجل بلاي، بتضغط عليها علشان نشوف حل المشكلة ديت هنتصرف فيها ازاي. بعد كده بتضغط على ايقاف اجباري، ان انت بتوقف التطبيق دوت. تضغط على توقف اجباري كده، وقف. بعد كده بتتجه للاسفل وتضغط على مكان التخزين بالشكل دوت. ظهر لك الصفحة ديت، بتضغط على مسح البيانات. هنا بيسألك فبيقول لك سيتم حذف جميع البيانات الخاصة بالتطبيق دوت بشكل دائم. هتضغط على مسح، هتأكد ان انت عايز تمسح كل حاجة كده. اتمسحت لحد كده تمام. بعد كده هتخش عليها مرة تانية، ظهرت لك مسح البيانات، ان انت لو عايز تأكد وتمسح مرة تانية. لا انت كده ماشي سليم. والكلام لو انت نفذته بالحرف وعندك فعلا المشكلة ديت، هتلاقيها المشكلة اتحلت من التليفون بتاعك. انت كده طلعت بره، بس اهم حاجة متضغطش الغاء تفعيل. انت عملت ايقاف اجباري. انت بمجرد ما هتخش على الماي ميوزك الام بي 3 هتلاقيه اشتغل معاك بشكل دائم وبشكل سليم وبشكل صح، بس مش اكتر. هي ديت المشكلة اللي انا حبيت ان انا اوضحها للناس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو شايف نفسك فعلا استفدت من الفيديو، ما تنساش تكتب لي تعليق او كومنت في التعليقات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.